هذه، ورانا باش نطلعوا الجبل الفلاني، ورانا باش نعوموا، ورانا باش نطلعوا الحريقه معناتها واحد كل. C'est ça، احنا خلينا الصغيرات هذوما هما يلوجوا علينا وهما يجيو ويقولوا مدام رانا نحبوا نمشيو ونعرفوا كل. Le fait باش تحطوا انت en relation avec la terre وباش يبربش وباش يطلع لك ويعرف روحه بعد باش يمشي labo، باش يشوف ال labo في science c'est quoi. احنا وصلنا معاهم c'est la science citoyenne و ce sont انا du moins نقول معناتها اللي معانا في l'association، ils ont fondé la science citoyenne، c'est vulgariser. هو كي يروح مع بو، احنا عندنا dernièrement un projet avec ال PNUD، c'est la résilience côtière في قلعه الاندلس. الكلهم فلاحة وبحار ولكن ما يعرفوش l'impact changement. والديهم يمشي يستاد يروح بخفي حنين، يقول لك اليوم ما لقيتش حوت في البلاصة اللي انا. واحنا نوعية ولده باش يقول له انسى، راهو ما عادش باش تلقى انت حوت في البلاصة هذيك، هاو شنو c'est. يولي هو يحس بروحه leader باش يولي هو يفسر. احنا عندنا une jeune تاع عمرها 12 سنة قاعدة تدرب في روحها خاطر متاثرة بسسمها نتاع غريتا نتاع السويد اللي هي تحكي على changement climatique واللي حركت العالم واللي هي كل يوم كل نهار جمعه في قدام المدارس تعمل الكل. عندهم l'engagement d'être un leader، خاطر leader مش كان شي جيفارا. عندهم عندنا ما نحكي لكش معناتها اللي مستعدين يدوروا العالم معناتها باش يوصلوا message وكل. C'est ça، احنا هذايا هو واللي قالته ال mademoiselle، vraiment هذاك هو. انا خاطر زاد مديره نتاع collège ونشوف انا ساعات يجيني واحد عينيه كل يوم تجي عينيه حمراء، نعرفوا راهو يشاطي ويباتي للكامل الكل، هو مسكين يبدا يلوج كيفاش باش يرجع عليهم. وساعات يجيني يقول لي مدام راه سبني على الفيسبوك ولا عمل لي ولا ترى شنو، يولي تدخل في l'esprit نتاع ال vengeance وتدخل في l'esprit نتاع شنو وعركه حوم وولي هذيك راه ولدي قال لي ولدي قال. يعني احنا بالعكس في على معناتها في التكنولوجيا الرقمية يلزمنا نوجهوه، مش نوجهوه خاطر تولي انت كاينك tu l'as guidé. ليه؟ عبارة انا شو نقول بالنسبة مع les adolescents، عبارة انت عندك صحفه نتاع شوكولاتة وصحفه نتاع غله، وانت تحب الصغير هذاك l'ado ياكل الغلة وما ياكلش الشوكولاته. انت يلزم يكون عندك la pédagogie وعندك la communication باش تخليه يمشي لصحفه الغلة ما يمشيش لصحفه الشوكولاته. هذايا راهو c'est tout معناه c'est un art ça de communiquer avec les ados. يلزم يعطي فيك الثقة sinon يشلكك. مش normal عندهم حاجات كيما هكاكا والله يسلخك ببره معناتها. فما كلمة جديدة ما عادش نقولوا شلكك، عندنا تقولوا troll. Troll، OK. معناتها يوصلوا هما. اما شفت وقت اللي انت تعرف كيفاش باش تتواصل معاهم، توصل معاهم النتيجة ياسر ممتازة، خاطر راهو المستقبل عندهم هما، رؤيتهم هما، راهم عندهم des idées ما نحكي لكش. بالرغم كل شيء، بالرغم معناتها مانيش نصور لك في la vie en rose انا راه، mais هما راهم طاقة، يا إما يمشيو للسلبي والا يمشي للايجابي. انت دورك اللي خاصة هذوما اللي يشدوا les pages ولا هما اللي يعملوا الكل، يلزمهم تكوين، خاطر مهما كانت des adolescents يحتاجوا التأطير. خليه يفتق مواهبه وانت دورك باش تعدل وتعدل. Il faut créer معناتها des كيما نقولوا احنا des idées، وخليه هو يعطيها لك راهو l'idée، اما انت هكا juste تاجوستيها معناتها حسب ال conjoncture اللي عندك واحد. توا مثلا تشوف انت في les événements، صدقني انا عندنا الاطفال البرلمانيين ما يتم هكا انتخابهم في القسم وبعد، وساعات يهزوهم احسن تلميذ في القراية والطياره نتاع القراية هو اللي يحطوه طفل برلماني، وبعد تلقاه هو اللي راهو ما عندوش باش يكون معناتها leader ولا باش يكون واحد. احنا عملنا مشينا اقترحنا على وزارة الوحدة الطفولة وعملت convention، معناتها convention مع الحماية هذاك مرصد الطفوله، خاطر هما اللي qui gèrent les enfants parlementaires. تصور انت 120 طفل في كل ولاية ثم خمسة اطفال، تصور انت ك ال réseau محلاه باش تعملوا، باش تلقى روحك خمسة على كل ولاية تكونهم انت في ال développement durable lié لاختياراتهم هما، راهم خاطر هما 17 objectifs. يحب يخدم لك على التعليم، يحب يخدم لك على البريه، يخدم لك، يختار في الجهة نتاعو. وهذا ال projet احنا déjà تو كان تحلوا ال rapport national، معناتها و bientôt باش يطلع ال rapport national، تتلقاو réseau Enfants de la Terre في ال vulgarisation نتاع les ODD à travers معناتها les jeunes هذوما. يولي لك هما groupe هم، يقول لك انا راني في جيتي انا 5 enfants parlementaires، يقول لك انا راني باش نخدم على ال qualité نتاع التعليم، راني رجعت ثلاثة تلامذه يقراو. وتلقاهم يعمل اخر حاجة اللي هي معناتها vraiment انا فرحانة بيهم و chapeau bas ليهم، عملوا غلبونا، معناتها ولاو هما قفزوا على الجمعية في حد ذاتها، عملوا club اسمه club Visualise. Visualise c'est we are the solution هما بالنسبة لهم وفاوند وكل شو. يعملوا على الفيسبوك، يبعث لك، يعمل événement على la pleine lune، événement معناتها ال casino de تراشنوا. هاو bientôt le 3 juillet le club Visualise اريانا عامل على واحد événement على les casinos على الكل. وراهو رؤية اخرى مش normale، mais impossible لو كان انت في العمر كنت تقول انا باش نجم نخلق هكذا، وفي جمعه يعمل لك sponsoring ولا يجمع لك والكل. انا نجي juste نصحح لهم على اوراق، ناخذ je m'en charge، وعندي ثقة فيهم حتى ولو بسيط قال الراجل، mais عندي ثقة فيهم كون باش يلقاو لي الحل، خاطر هما عندهم ثقه. و les adolescents راهو وقت اللي يكسبوا الثقة صدقوني يعطيو ما عندهم. اما اذا معناتها فقدوا الثقة واذا معناتها دخلوا فك الانكماش وقت اللي وراء l'écran، هذاك هو الخطير. احنا du moins كي نهزوهم للوديان ونهزوهم للغيب ونهزوهم للجبال وواحد الكل يفتق موابه ويخرج زاده ماك الحاجات، mais يرجع لك les pages هذوكم ويرجع لك tout ce qui est numérique، يرجع له باش يوري روحه، باش يوري هو هاو ال potentiel ايش عنده. voilà، هو هذه هي، يحب يوري روحه اللي هو راهو il est positif ماهوش négatif، il est capable مثلا باش يوصل كلمة يوصلوش العلماء، il est capable باش يكون à l'échelle internationale. هو بالنسبة له في الفضاء الافتراضي هذاك، راهو الفضاء الافتراضي بالنسبة لل adolescent c'est un besoin كيف ما يحتاج للماء والماكله وكل شيء، c'est جزء لا يتجزا من حياته. impossible لو كان ما نغيروش احنا معناتها في ال mode في التعامل مع هذوما، راهم ما نعرفش شنو اللي نجم يكون. ما نحبش نكون، mais انا positive ياسر وخاطر شفتهم، شفت وقت اللي وجهناهم شنو اللي نجموا يعملوا. هذا مدام الكلمات المفاتيح اللي.